السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس المستوى الثالث ابتدائي نيفو سي او 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال ليكسيك، غادي نشوفوا فيه لارتيكل دو ديكسيونير. إذا كما تتشوفوا في الكتاب ديالنا المدرسي عندنا هذا الدرس هذا ديال ليكسيك، عندنا فيه لارتيكل دو ديكسيونير. كيك افون دو كومونسي qu'est-ce qui nous permet de chercher un mot rapidement dans un dictionnaire. إذا شكون اللي تيخلينا ولا يمكننا باش نقلبوا rapidement dans un dictionnaire. إذا شنو عندنا l'ordre alphabétique ou les mots repères. Et dans l'ordre alphabétique chercher nous permet de chercher rapidement des mots dans le dictionnaire, ou les mots repères facilitent également cette recherche. Ou les mots repères تاهما تيعاونونا. إذا هنايا permet خاصنا واحد دو هنايا راه نسيت لكم de rechercher nous permet de rechercher plutôt de chercher. إذا عندنا de غنكتبوها هنايا وعاد chercher. إذا قلنا l'ordre alphabétique ولي مو غوبير هما اللي تيعاونونا باش نقلبو غابيدمون في الديكسيونير. شنو هما لي مو غوبير؟ هما داك لي مو اللي تيكونوا عندنا في الديكسيونير الفوق، داك جوج هادوك هما لي مو غوبير. إذا نمشيو لجوبسيرف ايجي لابور. عندنا effacer verbe conjugaison numéro 4. 1. Faire disparaître ce qui était écrit ou dessiné. La mère a effacé les pas sur le sable. 2. Faire oublier quelque chose, le temps a effacé les mauvais souvenirs, synonyme estomper. 3. S'effacer, se mettre sur le côté pour laisser passer quelqu'un. Elle s'effaça pour laisser entrer la jeune femme. Famille de mots, effacer, effaceur. إذا بالنسبة للسؤال الأول قالك que représente le texte dans l'encadré quel mot définit-il. إذا عندنا ديكسيونير أشيد جونيور. إذا منين مأخوذ لنا هذا؟ هذا النص هذا ديال واحد النص ديال article de dictionnaire. إذا dans le cadre d'un article de dictionnaire il définit le mot effacer. تيعطينا التعريف ديال le mot effacer. السؤال الثاني قال qu'est-ce qu'indiquent les numéros en couleur, combien y a-t-il d'exemples. عندنا نيميرو 1 و 2 و 3. شنو هما هادوك لي نيميرو؟ هادوك هما شحال عندهم من sens، شحال عندهم من معنى. إذا les numéros en rouge représentent les différents sens du mot. وعندنا il y a 3 exemples. تما عندنا 3 exemples، كل sens عطينا فيه exemple. إذا بالنسبة للسؤال الثالث قالك par exemple a-t-on donné au deuxième sens du mot effacer. شنو هو quel exemple؟ شنو هو l'exemple اللي عطاونا في deuxième sens؟ إذا عطاونا le temps a effacé les mauvais souvenirs. إذا نكتبوها l'exemple donné est le temps a effacé les mauvais souvenirs. بالنسبة للسؤال الرابع قالك relève des mots de la même famille de mots effacés. عندنا في الآخر كاتبين لنا famille de mots عطينا effacé و effaceur. إذا نكتبوهم les mots de la même famille de effacés sont effacés ou effaceurs. إذا نمشيو للجغوتية. قالك un article de dictionnaire donne pour chaque mot sa nature. تيعطينا la nature ديالو واش verbe ولا nom ولا adjectif etc. Et son genre ou le genre ديالو واش masculin ولا féminin. Puis sa définition تيعطينا la définition ديالو accompagné d'un exemple مرفوق بواحد المثال. Quand un mot a plusieurs sens فاش يكون واحد الكلمة عندها بزاف ديال لي سونس اللي بزاف ديال المعاني les différentes définitions sont numérotées. كل معنى تيكون عنده مرقم من واحد حتى لشحال عنده من سونس. كيف souvent dans le dictionnaire l'information est représentée sous forme abréviation. بزاف ديال الحوايج تيديروهم sous forme ديال abréviation. بحال verbe تنديرو ليه v point هذاك تتسمى لنا verbe. adg point تتسمى adjectif. SYN سين هذاك سينونيم. كونترير عاوتاني تيديرو لنا كونت. إذا هذاك كونترير. إذا نمشيو للتمرين الأول. قالك شيرش دون لو ديكسيونير دو لا كلاس. إذا تقلبوا لو ديكسيونير لو مو إفي كيل رونسينيومون تروفتو. شحال تقلبوا على لو مو إفي في الديكسيونير شوفوا شنو عطاكم. إفي غادي تلقاو عنده بزاف ديال لي رونسينيومون بزاف د المعاني. أنا باغ إكزومبل كتبت لكم شنو لقيت واحد جوج ديال المعاني بحال ce qui est produit par une cause.
لقيت المعنى الأولاني ce qui est produit par une cause، الثاني titre donnant droit au paiement. إذا هادو معاني ولا دي renseignements اللي لقيتهم على لو mot effet. وعندنا لو mot الثاني اللي هو effleurer combien ce mot a-t-il de sens. قالك شحال عندهم من معنى هاد effleurer، قالك recouper le deuxième sens sur ton cahier. إذا ننقلوا المعنى الثاني ديالو في الكايي. إذا شحال عنده من معنى؟ عنده دو sens. المعنى الثاني لقيت هي toucher à peine. أنا استعملت لو ديكسيونير ديالي اللي هو روبير ميكرو، لو روبير ميكرو ولا ميكرو روبير. إذا نمشيو للتمرين الثاني. قالك كي لابريفياسيون تروف طون ابري سي مو دون لو ديكسيونير. بحال اغي شنو نلقاو قدامها؟ نلقاو لابريفياسيون ان ام زعما نون ماسكولان. اميكال نلقاو ا دي جي يعني ادجيكتيف. كونفوندر نلقاو في يعني فيرب. اميتي شنو نلقاو ان اف نلقاو زعما نون فيمينان. سيليبر غنلقاو اد دي جي يعني adjectif. Que désignent ces abréviations? Cherche dans ton dictionnaire. ADG شنو المعنى ديالها؟ هي adjectif. وعندنا V اللي هو verb، NF اللي هو nom féminin. بالنسبة للتمرين الرابع قالك cherche dans ton dictionnaire le mot bijou. recouper l'exemple donné. غادي تقلب على لو مو بيجو في الديكسيونير ديالك وغادي تنقل لينا شنو هو المثال اللي عاطينا. انا لقيت واحد المثال تما في الديكسيونير ديالي، لقيت اون فام كوفير دو بيجو. اذا هذا هو ليكزومبل اللي لقيت عندي في الديكسيونير. كل واحد غادي يلقى دي زيكزومبل عنده في الديكسيونير. اذا هذا هو الدرس ديالنا ديال لارتيكل دو ديكسيونير اللي كان. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.